ينخطف هاكا، ترميولو مسامر في القاعة يكريفي في l'autoroute، طيحوا عليه توما زوج هاكا، نتلاقوا عند الراية. متفاهمين؟ متفاهمين. خلاص الهضرة؟ خلاص الهضرة. هيا تبعني. واش حلو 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 المارق هذا حلو. يا وراني. واش عمي محمد؟ يا تخطب خديجة اليوم نهارك. مارق هذا ورا سحنون وراه. يا ودي ما جاش معايا هذاك نص طريق هرب. هاك تشو قاعد عندي في الدار ياكل ويشرب، جاي يكبر، وقت الشدة ما تصيبوش. اسمع، راك حاب تعرف اللي حب يخطب خديجة ولا يدنا لخديجه وش يصرالو؟ وش صرالو؟ كان الناموس؟ لا لا هذه صح ماشي الناموس، هذه صح. يا هيا الاول تبع. روح روح. هذا مشى مور خديجة زوج. هذا اللي كتشوف فيه غمز الخديجة اللي موراه، وهذا اللي كتشوف فيه روش الخديجة. وين هي؟ انت تنضرب هاكا عمي محمد. بال اسمعني يا la police قلعجوني. انت راه يا ويلي يا ويلي راح نموت. الحمد لله يا ربي سلامة رجليا قدرت نقلع على la police. مال حبيبي مال وكان معايا مال، مال حبيبي مال يا ناسي غضبان. مال حبيبي مال وكان معايا مال، مال حبيبي مال. ياسمين ياسمين راهي لابسه لبسه وخده، بصح بلا غير فرحت لها. ان شاء الله يا ربي تسكن في دار بعيدة سيدوش كان نتلاقاو بها. صح ولا غير عندك الحق، كامل فرحنا لها. شوي pas de chance، كاع البنات تزوجوا غير انا راني حابة بات. Ne t'inquiète pas, Tata Zhor, c'est ça la vie. Tant qu'il y a de la vie, il y a de l'espoir. طاطا او بو طربوش، واش راك دير هنايا؟ جيت نشهد مرتي. شكون هادي؟ اختي خديجة. اختك؟ انت قل لي شكون هادي؟ انا مرتو، هذا الراجل ياو قدامك مزوج وعنده 4 دراري. بوه normal خديجة تزوجي، شرح للربعه. اسكتي انتيا، كلمة واحدة ما تزيديهاش. نوض انت قدامي، نوض امشي، نوض امشي، نوض نوض. بقاو على خير. جينا لهنا وتهضر. غدو من خطوة يزيد عندك طفل صغير يهضر. خديجة باقي كيما طلبت بك. يما واش بيك؟ ما تخلقهاش، قال لك مريض بالمسؤولية. اصدمتك ذا اصدم الساعة، خسر فيا بصافة. السلام عليكم. سحنون à droite انا à gauche. واش كاين فما؟ قال لي يا ودي كي نسأل، قلت له تفضل باش تهضر. fort تانيك. fort ما كاش، كاين artiste. انت مريضة سحنون يخلصك يا سحنون، اعطيها 500,000. هيا على خير خويا عليلو. يا سحنون نحيا 500,000. ديروا بالك في الماء. ما تبكيش خديجة، ما تبكيش، يا حم بابك ما تبكيش. صح مانيش نبكي. والله يا سيدي. خديجة أنا نهضر معاك، أنا نونطريني عندي زوج شوية وأنت راقد. وأنا ما جبتلناش وحدة ساندو. شحال قديم ترى قديم عليا، واش بيك عليا؟ تدي ما جبتليش كاش ولا كاش حلوة هذيك تاع بكري دراجي. قلت لي الصوابع هاد ولد العم تفاحة. والحياة بلا سحنون كي القرنون في التبيخة بلا قرد. Kasba İstanbul. Gerçek ustaların ellerinden. مع توبسول فريشور لافاند عطر جميل يغزو منزلكم. توبسول ينقلكم إلى عالم آخر من الأحاسيس. كريم بونجور، أروع شعور لأحلى فطور. فهمت انا شقيتي روحك كاميليو، انا درت لي عليا. De rien tonton Alilou, tu le mérites bien. En plus, c'est mon resto préféré. À chaque fois que je mange ici, ça me fait voyager en Turquie. Afiyet olsun. Başka bir isteğiniz var mı? Evet, yemekler. Çok güzel. Tonton, وش قلت? Kasba İstanbul. Gerçek ustaların ellerinden. آخر شطيرة من زبدة الرعي، لست الوحيد الذي يفكر بها. طاطا شنو هذا؟ حليب. وش الحليب؟ حليب. لا لا طاطا، احنا نشربوا حليب رامي، وعلى بالك على خيرنا حليب رامي. حيوية فيتامينات. رامي غني بأحسن الفيتامينات ومصنوع في أجود مصنع في الجزائر بتقنيات ألمانية حسب المعايير العالمية. الحليب رامي. خالتي صفية جات تخطب لوليدها نسيم. مرحبا بكم. خالتي عيشة رحبت بيهم في دارها. هذه هي أحلام، تقرأ في الجامعة وغير هي اللي قايمة بالدار. نغسل يديا، وين ال salle de bain؟ وش سر هذا النقاع؟ السر راهو عند بنتي أحلام. توب جافيل الجديد بتركيبته الفعالة يطهر، يبيض، يقضي على البكتيريا ويزيل البقع. طفلة توب. توب جافيل الجديد، دارك ديما نقية، عائلتك ديما هانية.